لقيت ما شاء الله الوالد يعني سمعته كانت يعني ملء السمع والبصر، وناس كتير بتحبه، وناس كتير كانت بتحبه اكتر، لدرجه يعني ان انت بتقول لنا اسرار المهنه كده عادي كده ببلاش وبتاع ومن غير اي حاجه. والله بص، يعني النقطه دي من النقطه الجميله جدا اللي هو كان بيعملها. هو ما كانش بيخبي حاجه خالص بالظبط. يعني خالص بمعنى خالص، يعني لدرجه ان الناس كانت ساعات بتروح للعياده متخيله بقى ان في تكه زياده بقى. لا، هو بيقول كل حاجه حرفيا. ودي من الحاجات اللي انا اتعلمتها منه وبقيت بعمل زيه. يعني انا مره عيانه جات لي العياده بتقول لي يعني مش فاهم، يعني انا دافعه فلوس عشان تقول نفس الكلام اللي بتقول الناس، ما قلتلكيش تيجي. انا كده كده بقول الكلام على فكره، يعني انا اي حد بيسالني حاجه بجاوبه زي ما بيجي هنا، فمش محتاجه تيجي فعلا. وكانت متضايقه جدا وكانت اديني سر من الاسرار تحلل بيها الفلوس. بالظبط. والله يا جماعه فعلا مش لازم تيجي. لو الموضوع حاجه من الحاجات البيزك فانا بنصح الناس زي ما هي، واللي هقوله هو بالظبط اللي هقوله في العاده، مش هقول حاجه زياده. طيب الموضوع يبان ان هو ان انا كده بخسر، لان انا فين بقى الحاجه اللي هتخلي الناس تيجي؟ بس انت لما تبقى عارف ان في الاخر الرزق ده بتاع ربنا تماما، وانت مش شرط الرزق ده يجيلك من هنا، ممكن يجيلك من هنا او من هنا او من هنا او من حاجه تانية خالص. صح. ففي الاخر اعمل اللي عليك وما تستناش الرزق من حد.